لحسن حظ الملك السعودي عبد الله بن عبد العزيز اللا مطاوعين في البيت الأبيض ولا هيئة للأمر بالمعروف أو النهي عن المنكر. فعقب خطاب الرئيس الأمريكي جورج بوش في عشاء أقامه على شرف قادة دول قمة العشرين التي استضافتها الولايات المتحدة، رفع الملك عبد الله بن عبد العزيز كأسه أسوة بقادة العالم ليشرب نخب الرئيس بوش. سلوك عاهل المملكة التي يعتبر الخمر فيها إثما وجرما قد يجد له ثلاثة مبررات، فإما أنه لم يفطن لوجود كاميرات فارتكب في العلن ما تعكف على ارتكابه العائلة المالكة في السر، وإما أنه استسهل أن يغضب ربه على أن يغضب بوش الابن في بيت لم يعتد أن يسمع سادته من آل سعود سوى قول نعم، وإما أن الخطاب التاريخي لرئيس تاريخي لم يسبق أن شهد العالم زعيما بسفاهته وتفاهته هو ما دفع بخادم الحرمين الشريفين القابض على الحكم في الديار المقدسة إلى تجاوز المحرمات احتفاء بتلك اللحظة المجيدة. مغامرة الملك عبد الله التي التقطتها عدسات الكاميرات لم يدركها المطاوع الذين يحكمون السعودية بثوب من أمن ودين. أما الآن